تكلمت معكم بالنسبة لولادي، واللي تكلمت لكم على ولادي. غادي نعاود نجدد هذاك الكلام اللي قلت لكم. ما كنعرفهم، ما كيعرفوني. الا مت ما يجيوش يحضروا ليا، ها هما حدايا. جبت البنت الاولى وجبت الولد الثاني. انا كنقول لهم كلمه وحده اللي كنقولها لهم. اولا يمشيو عند عائله باهم. ثانيا ماشي مره، ماشي جوج، ماشي ثلاثه، ماشي اربعه. انا في الفراش، قابطه الفراش، كتقبطني اغني ديسكال، كتقبطني. وما كانش اللي فيهم كيجي يدقوا عليا. كانوا كيدقوا عليا ملي كنت كنحط لهم الفلوس، كانوا كيجيو يدقوا عليا. اما ملي قالوا لي الناس حليمه داك الروبيني خصك تسديه، اللي محتاج يجي لعندي، لا محتاجه هي تجي، الا محتاج هو يجي. غادي نقول لهم كلمه وحده وما نزيدش عليها. وقدامنا عيد الذكرى ديال المولد النبوي. كنطلب من الله سبحانه وتعالى يمحنهم كيف محنوني. كنطلب من الله سبحانه وتعالى، انا ساخطه عليهم، ربي وقلبي ساخط عليهم. اليوم القيامه ضيعوا لي شبابي، ضيعوا لي صغري، ضيعوا لي حياتي. ربيت ليها بنتها، هو ضيعني. هو عارف كاع الجرائم اللي دوز، وانا كنكوفري عليه. وكون ماشي الجهد ديالي والعصبيه ديالتي، وكون ماشي القوه اللي عاطيني الله، كون دفنوني شحال هادي. واش نتوما كتعرفوا شحال ديال الامهات كيعانيو، شحال ديال الامهات كيستوفريو، شحال ديال الامهات كتخاد ليهم فلوس التقاعد ديالهم. وانتوما يا باكين علينا. هادي مشات لهنايا، هادي عندي بومبا، عندي لكم واحد الاخبار باقا سخونه ما عند حتى شي واحد. سيروا عملوا جمعيات وسيروا شوفوا الامهات. اما انا باقا بصحتي، بفلوسي، بخدمتي، بديوري، بالاملاك اللي في سميتي، اللي بنيتهم من بعد الطلاق ديالي. قبل الطلاق ديالي كانت عندي غير 26 عام. من بعد الطلاق ديالي وقفت كل شيء علاج ليا. قريت الولد، قريت البنت، ربيت ليها بنتها، ما خليت. جريت الخدمه، الولاد، البنت، بنتها، الولد. ملي كنلقاه حدايا، مامو لاباس عليك، مامو اش اخبارك، توت سويت كنقول ليه اش بغيتي، شحال بغيتي. ودابا نبغي الناس تفهم بين ما عندي 59 سنه، ما غاديش نعاود نعيش 59 سنه وحده اخرى، ما غنعاودش نعيشها. مسخيت الوالدين. وغادي نقول لكم هاد الكلمه ديال مسخيت الوالدين مناش خلاها واحد السيد اللي بلا ما نذكر الاسم ديالو غيمشيو يتلاحوا عليه. قال لي منين طاحت ديك الورقه، قال له من ديك الشجره. قال لي جبتيهم من ديك العائله، راهم خرجوا لديك العائله. انا اللي كنطلب منكم، انا الولاد اللي نكون في الفراش ديالي وانا دابا كندوي معكم والظهر ديالي كيتقطع عليا، الولاد اللي نكون في الفراش ديالي ونعيط عليهم عتقوني. راه ملي كتشدني لي غني ديسكال، راه سناني ما كنبقاش نبقى نحركهم. البنت كدوز عليا بالطوموبيله ديالها، كنحلف لكم بكلمه لا اله الا الله محمد رسول الله، كدوز عليا بالطوموبيله ديالها. علاش؟ ملي كيسولوهم العائله والناس كيقولوا لهم مالكم كتعاملوا مع امكم هكا وامكم عاملاتكم بحال الامراء؟ قال لك علاش ما صافرناش في الكار بحالنا بحال الناس. بغاوني انا نصافر في الكار. علاش
ما درتيش لينا الطون والخبز والحروب بحالنا بحال الناس. علاش وعلاش وعلاش علاش صيفطها لامريكا كتعنقر وهي ما عندهاش حتى 9 سنين؟ هو يتسارى العالم كله، وهي وكذلك تسارت العالم كله في ديك الوقيته اللي انا خدامه فيها. دابا انا كنقلب على مويه واحد اللي كنقلب عليه، مويه واحد اللي كنقلب عليه، وهي نبيع هاد الدار اللي انا ساكنه فيها، نبيعها. ما بقيتش كنحمل نجي حتى نبات هنايا، نبات في هاد الدار، ما بقيتش كنحمل نجي نبات في هاد الدار. كنقلب على دار ولكن يكون بيت وكوزينه خارج من هاد المدينه، هاد الدائره اللي انا فيها، باش ما نبقاش نشوفهم. ملي تعود بنت بنتي ربيتها وكبرتها، وما نقولش لكم واش خسرت عليها، ما نقولش لكم واش خسرت عليها. كتشوفني وكتخبى تحت الطوموبيلات، خرجت من الدار من عندي من هنا عندها 15 سنه. البنت كانت ساكنه غير هنا ورايا، بيني وبينها جوج ديال الموبلات اللي بيني وبينها. كتعطي الوقت للصحابات، كتعطي الوقت للحتيت، نهار كله هي في التليفون في الكلافيي، ما عندهاش الوقت. الام ديالها، الولد وكذلك. هادي 3 ايام عيطت عليه، قلت ليه راني كنموت، قلت ليه راني ما بغيتش نعيط للسامي باش ما يدونيش لوبيطال. بقوة ما تعذبت مع هاد الولاد وتمحنت معاهم، الشوف نزل ليا من عينيا، ما بقيتش كنشوف مزيان. كل 6 شهور نمشي نحط انايا 800 900 ديال البشره ديالتي. علاش جيت نعاود لكم هاد الشيء؟ على ود عيطوا عليا الناس فاش حطيت لكم الرقم ديالي وتيقولوا لي لا ما خصكش تعملي هكاك، لا ما خصكش تعملي هكاك. انا بقيت على هاد الحاله اللي انا فيها. ملي غادي نعمل 60 عام غادي يوقع ليا موقع العيالات اللي كيعيطوا ليا وكيقولوا لي كيحيدوا لينا التقاعد ديالنا، كيحيدوه لينا من يدنا. تخيلوا بقوة الولد اللي كيغبر عليا، كنتخلع كيحسب ليا وقعات لي شي حاجه، كنمشي عند البلاصه فين كيجمع مع صحابو، كنقول لهم الا كانت شي حاجه غيقولوها ليا، كيقولوا لي عاد كان معنا غير دابا وبقى واقفه غنمشيو نجيبوه. كنقول لهم لا صافي، ملي قلتوا لي كان معاكم صافي. اما البنت عائلتي خوتي قالوا لي كتكرهك بحال اللي كتكره فلسطين اليهود، هكذا قالوها لي خوتي، قالوا لي كتكرهك بحال اللي كتكره فلسطين اليهود. ياك الحبيبه، وردي لي غير داك المال اللي خسرت عليك، ردي لي باش نشري 3 ديال البارطمات في الشونزيليزي، خسرتهم عليك انت وخوك. تفكري في كنتي كتغداي في تخيانو بالاس من الحد لحد، وكنتي كتقبطي الكوتي ديالك في الصالون ديال ماريان انطوانيت، كنتي ملي كتعياي من تخيانو بالاس كنت كنديكم ل 3 مارش. سيو سولوا على لي 3 مارش، فين كنتو كتاكلوا، فين كنتو كتشربوا. ملي كيتقدموا ليا رجال اش كنقول انا في عقلي؟ طامعين ليا فزقي، وانا ما كانش كيحسب ليا بالمزقي غيجي واحد النهار اللي غيطمعوا فيه ولادي 38 سنه وانا هنا، 38 سنه باقي كاع ما خديتش التقاعد ديالي، عندي مشكل في الدار ديالي، ولو ندخل البلاد خاصني نرجع على قبل الدواء. بغاوني نمشي للمغرب في دقه وحده، قال لك سيري بحالاتك، سمحي في التقاعد ديالك، سمحي في كل شيء وسيري للبلاد، وداكشي اللي غادي يجيك نصيفطوه ليك. البنت عمرها ما هزات التليفون. بيني وبينكم الله، وعيد الميلود ها هو جاي، عيد الذكرى ديال المولد النبوي ها هي جايه. يا البنت ما شفتهاش ملي جيت من المغرب،
ملي جيت من المغرب وهي كتسكن هنا حدايا، لهذا وليت كنقول من الاحسن نخوي انا نخوي هاد الدائره اللي انا ساكنه فيها. واش كتكوني غاده ماشي غير انايا، ما كنبكيش عليا انا، وما كنبكيش على كنبكي على الامهات اللي اتصلوا بيا كل وحده وشنو كتقول لي بنتي عملت فيا، وحده كتقول لي بنتي تركت فيا، وحده كتقول لي ولدي عمل فيا، وحده كتقول لي ولدي ترك فيا، وحده عاد قطعت معاها قالت لك البارح ولدها دفعها واحد الدفعه دخلت في البلاكار هكا دخلت فيه. وحنا شنو؟ لا ما تقوليش على ولدك ديك الكلمه، لا بقاي ساكته، لا حشومه، لا الحشومه وهي الدعاره اللي كتشوفوها بعينيكم وكتسكتوا عليها، هذيك هي الحشومه ملي كتكونوا تاكلوا في اللحم بعضياتكم شي كيتحتت في شي، هذيك هي الحشومه ومقيده عليكم عند الله. اما انايا خدمت وردمت وخرجت مع 5 الصباح وما طلبت لا مصروف، حمد سمحت في الجمل وما يحمل. اشنو طلبت في المحكمه؟ طلبت الطلاق، ما خرج ليا على 3 سنين، عاد باش خرج ليا، والمحاميه كتاكل فيا. علاش؟ على ود انا طالبه الطلاق، هو كيقول لهم لا ما نطلقش، بات ولادي كيقول لهم لا ما نطلقش. 3 سنين عاد باش خرج ليا الطلاق ديالي. الوقت اللي خرج ليا الطلاق ديالي هزيت ولادي وبغيت نمشي لإيطالي، قلت للمحاميه ديالتي، قلت لها صافي غادي نرجع للبلاد اللي كنت